علاش ما تقولش لي؟ قول لي يا شيخ. نقول لك. ايه قول. ها ها قايد وحدنا. ايه مالك؟ صافي نفاوت شي جاي. ها لا تيجي تخرج هذا تخرج. فيها مزيان، ما عندي ما يزال، ما عندي ما يزال. برافو عليك اسيدي. شوف جيت اسيدي كنت تروحي واحد الطويره فيها وما ساليتهاش كاع، حتى الكبر كيحرق الله. اييه ومهلي فيها ما عندي ما يزال. البارحة سيدي كنت اذا كان حد منا وانا نشم ريحه ديال الزهر وديال الليمون. وقلت ويلي الشجر هذا الشجر، عرفتي اش كاين ولا؟ شوف البارح. إذا شوية البارح. هذا الشيء اللي كنت مع راسي ولا الحاج، قلت هذا الليمون هذا وهذا الشجر هذا اللي عندي هنايا ماشي ديالي. والطب توصل واحد من ثاني عشر تفرقي شي خير ان شاء الله وقال عليه. يا انا غنشوف ان شاء الله شي واحد من هاد. انا يا ما تحتاج. كيفاش؟ لا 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 ايوا ما تسمع ما تحتاج، انا عندي التوصيل خاصني نتكافى غير من عندي. عندك تبقى تهز رجلك تبقى تهز رجلك، راني مسلح راني مسلح. يا الحاج شوف ما تخافش، انا ما بقيتش كنتسلح من نهار وليت بلاك. وين يا الحاج عندي واحد الخزان راه ناس دار يا شو ما تعرفوش. ناس دار والله منى منى مالك؟ صافي خطبتها وخطبتها. اواه كيفاش قال؟ انا غتلقى احسن مني. وي وي صافي ان شاء الله الشهر الجاي غادي ننزلوا لمراكش. علاش؟ باش نضربوا الكحل الابيض. نضربوا الكحل الابيض ديالو اللي كتاكلوا واحد الطوايجين ونطلعوا ندوزو للسوق ديال الماكن ديال الخياطة باش نشري لها شي ماكينة صافي. لا عجبتها هي هذيك، ما عجبتهاش نشري لها ثاني شي ماكينة ديال الساعة. عفريت راه والله لا عفريت. واش غندير دابا؟ اش غندير؟ قرب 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 قرب. سامحي ليا انا ماشي من هنا، واول مرة كنجي لمراكش كنسمع عليه بزاف، جامع الفنا، الكتبيه، المنارة، وعزيز عليا مرة ندير بحال السياح اليدين في الجيب والراس بلا هموم. سامحي لي ياك ما قلقتك، ياك ما بزلت عليك. الشهر وانا كنجي لهاد العصر باش نجي نسمع داك الصوت ديالك، يوميا كنتسنى يمكن يوصل العصر باش نجي نسمع داك الصوت الغزال ديالك. خطيبي مانع ديال الهضرة مع البراني. يوميا مقابلك، ملي كتسالي الخدمة كتخلي صحاباتك وتجي تبركي عا وحدك. ما كتعجبنيش هضرتهم، تيقولوا غير في الخفاق، وخطيبي تيقول لي بلي هضرتهم غير كتشتت البنات. هادشي علاش دخلتي ليا لقلبي من النهار الاول. كتجي تبركي هنا عا وحدك وسط هاد الخصلة والنوار والورد والوز الوز الوز الوز. ما عجبني كيف هذا الرقيق هذا الرقيق.